السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير. اليوم جيت ن partager معكم وصفه تاع الدواره، bien sûr على طريقتي. مهم وصفه تجي بنينه وناجحه. وهنايا جبت الدواره تاعي، قطعتها، نقيتها مليح مليح، قطعتها صغار ومعريه. هنا الدواره كاين اللي كرطوها، انا ما كرطتهاش. وعندي هنايا زوج حبات بصل تاني قطعتهم صغار، وعندي الثوم واحد ست حبات، ستة سبعة سنينة تاع الثوم هكا، la sauce tomate والحمص. هنا انا ما درتش في cocotte-minute، درت في casserole normale، قدره عاديه. هي de préférence ديروا في cocotte-minute parce que باش طيب لكم غاية وطيب لكم مليح وفي فترة قصيره. Bon، جبت القدرة تاعي، درت فيها كمية معتبره تاع الزيت، خليتها يحمى مليح، ومن بعد درت هذيك الدواره تاعي والريه يتقلاو، ونبدا نقلي فيهم مليح على نار زايده. نقلي فيهم حتى هذيك الدواره غادي تطلق الماء تاعها. انا ما نزيدش الباقي les ingrédients حتى نشوف باللي الدواره تاعي، نشوف الماء تاعها نشف. شوفوا هنايا الماء تاعها بدا ينشف. في هذه المرحلة دروك غادي نزيد البصل تاعي. Voilà، نزيد البصل تاعي ونزيد الثوم. هنا بصل انا قطعتها غير هكا بيديا، تبغوا تاشوه تبغوا ترابوه رابوه. ودرت الثوم تاني، ديروا الثوم شتو تبغي الدواره الثوم زعما كتروا. ايا وقلوه مليح هذاك البصل مع الثوم مع الدواره تاعكم. من بعد جيت هنايا تاني زدت لها مغرف صغيرة تاع la tomate concentrée. Bon، درت الملح قبل وملحتها مليح، ومن بعد زدت لها مغرف صغيرة تاع la tomate concentrée، قليتها شوية معاهم باش تقلع هذيك l'acidité تاعها. ومن بعد زدت لها la sauce tomate. نتوما تبغوا تزيدوا هنايا la tomate fraîche تاع الحبة رابوها وزيدوها، ولا عندكم sauce tomate ديروها. ومن بعد جيت درت les épices هنايا، درت فلفل كحل الحرور، درت شوية تاع الكمون. راكم عارفين بلي الدواره تبغي الكمون. كمون، درت فيها الفلفل الحمراء ولا فلفل عكري، درت السكنجبير ولا زنجبيل en poudre، ودرت الكركم. هادو هما les épices اللي درتهم، فلفل كحل، الكمون، كركم، فلفل حمراء وسكنجبير. هذا ما كان. نقليهم مليح ومن بعد نزيد الثوم. انا الثوم سمحوا لي، نزيد هنايا الحمص. الحمص déjà راني دايرته نص طياب، وانا نبغي نقليه هكا معاهم في الاول باش يدي من هذيك البنه تاع الماكلة اللي راني نطيب فيها، parce que لو كان نخليه مع التالي غادي تبقى goût تاعها هكا حمص حمص، parce que déjà طايب في الماء نصه. هيا المهم نقليه شوية معاهم هكا، ومن بعد نجي نمرق. هنا انا مرقت على حساب la quantité تاع الدواره تاعي، على حساب وعلى حساب القدرة، parce que انا مانيش دايرة cocotte-minute. كي ديروا cocotte-minute ما تمرقوش بزاف، مرقوا غير شوية وبلعوا عليها وخلوها طيب. بصح انا هكا كون مرق شوية غادي تنشف لي، donc toujours نكثر شوية الماء ونخليها طيب على نار متوسطه على غاردها. Et voilà كيفاش تجيني بنينه. انا هنا من بعد زدت لها حبه تاع بطاطا وصاي. هذا ما كان، رشيت عليها شوية معدنوس. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها. À la prochaine fois ان شاء الله. سلام.